Aujourd'hui, je suis à l'École nationale des sciences appliquées, l'ENSA, Université Sidi Mohamed Ben Abdallah. J'ai déposé aujourd'hui mon bac après avoir réussi le concours. Les conditions dans lesquelles se sont déroulés le concours de l'ENSA, c'était bien confortable pour nous les élèves. C'était pas très difficile. Déjà l'inscription c'était pas difficile. Il n'y avait pas de bug dans le site et tout. On nous a envoyé nos convocations à la date citée. On a passé le concours à la date citée. Donc il n'y avait pas de problème, il n'y avait pas de souci. J'ai beaucoup aimé l'organisation maintenant. J'ai bien aimé aussi le fait qu'il n'y avait pas des listes. Il n'y avait pas des listes des admis. C'est surtout qu'ils t'envoient un message dans ta propre page à la plateforme ENSA. Et pour les mesures préventives contre le coronavirus, qu'est-ce que tu peux dire? Oui, ils ont bien respecté les mesures de Covid. J'ai bien aimé ça aussi. On s'est assis 3 dans chaque rangée, dans un très très grand amphi. Chaque 3 dans une rangée. Le port de bavette est nécessaire. Aussi, il y avait un désinfectant aussi à la porte et tout. Les profs portaient aussi les bavettes. الباب كاين واحد النظام كافي انك ديرنا اللائحه دو بريزونس باش اللي جا الاول كيسجل سميتو وكندخلوا واحد القاعه ديال الانتظار اون اتوندون نجيبوه لونفي جروب بار جروب كو فوايي لي كونديسيون سون فافورابل كوفيد والتسجيلات دازوا في احسن الاحوال. استاذ اذا سمحتي دزنا من هنا نهار السبت والحد وبانت لنا واحد الحركيه وبان كو سابوج واش خدمتوا نهار السبت والحد؟ بالنسبه لي كونديسيون كوفيد هذا هو الاشكال اللي خلانا نخدموا السبت والحد بور بريباري باش يكون لي زانسكريبسيون يدوزو في احسن الاحوال بلي كونديسيون كوريكت. داكشي علاش جعلنا نخدموا السبت والحد وانا وليكيب ديال لا بلاتفورم ديال المينيستير ريزولتا الكونكور سي ensa-concours.ma. هنا كنلقاو لي زانونس امبورطون اللي مهم في هاد لي زانونس امبورطون هي هاد الكالندري دانسكريبسيون. calendrier d'inscription, il y a opération par ordre chronologique. Affichage de la liste principale, inscription de la liste principale, c'est le 2 et le 3. J'insiste sur amélioration du choix. Le premier amélioration du choix, c'est le 4 août, entre 8h et 20h. هذا بالنسبة الناس اللي طالبين فاس comme premier choix وعطاهم d'autres établissements. شنو خصهم يدخلوا؟ كيحطوا الباك ديالهم في فاس وكيبان لهم بان مثلا تقبل في وجده كيبان لان اللي انسكري ا وجده مي ديبو ا فاس اون اتوندون ساميليوراسيون دو شوا. اذا هاد لاميليوراسيون دو شوا كاينه سور 3 ايتاب. كاين لو 4 اوت كاين لو 8 سبتمبر فوالا اميليوراسيون دو شوا لو 8 سبتمبر وكاين اميليوراسيون دو شوا لو 10 سبتمبر. دابا حنا في ليست برينسيبال تقريبا فاس عندنا 280 كنسجلوا واحد 40% حتى 50% من ليست برينسيبال. ديك البلاص اللي بقاو كنرديو كنديروا الاميليوراسيون دو ميور شوا لي زيتيديون اللي طالبين فاس كون برومي شوا كنديروا الاميليوراسيون دو شوا من بعد كافيكتيو لا ليست داتونت لا بروميير ليست داتونت عاوتاني كنسجلوا في ليست داتونت نيميرو 1 كيبقاو البلايص عاوتاني كنديروا لاميليوراسيون دو شوا انسي دو سويت. الحالة اللي بقات هو لانسكريبسيون ديفينيتيف سي لو 15 et le 16 سبتمبر. سي فو دير الطالب فين ما بقى الانسان اللي بقى فيها خصو يديبلاصا مثلا دار ان ديبو فاس خصو يجي اون بيرسون لو كونديدا اون بيرسون زائد لو روس اللي عطيناه وكيسحب الدوسي ديالو. ماشي الاداره حنا اللي كنتكلفوا هو اللي كيسحب الدوسي ديالو وكيمشي لو 15 ولا ما وصلش لو 15 كيوصل لو 16 ويتسجل في ليطابليسمون اللي بقى فيها اخر. وإلا انتقل عندنا في اميليوراسيون دو شوا وجا الفاس كيكومبليتي الدوسي الباك عندنا اذا كيكومبليتي لو دوسي اللي كيفيغور سور لو سيت ديال لانسا فاس. السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي زيد بخير. الهرباز فؤاد مدينه فاس. سي فؤاد اليوم كتواجد بهذا لونفي هذا في لانسا علاش؟ جيت هذا النهار باش نسجل الابنه ديالي. الاحساس ديالك فاش البنيته ديالك نجحت في لانسا؟ هو كان شعور مزيان ان نجحت في هذه ليكول اللي تعتبر من بين المدارس الممتازه لمدينه فاس وفي الصعيد الوطني. واليوم قلتي علاش جيتي هنا؟ جيت نسجلها في الانسان ان شاء الله باذن الله. هنا وانت كتواجد هنا في هذا لونفي هذا كيفاش بان الاجراءات الاحترازيه ديالها؟ لا الاجراءات الحمد لله مطبقين الاجراءات الاحترازيه التباعد والكمامات والمعقمات زعما مزيان الحمد لله. السلام عليكم.
وعليكم السلام. اسم كريم؟ ليلى الترفاس. ليلى اليوم تتواجدي لينسا ديال فاس، علاش؟ حيت هي اللي اختاريتها وهي اللي تقبلت فيها باش نجي نكمل فيها لي زيتود ديالي ان شاء الله، حيت كتشوف بلي عندها مستقبل ديالها مضمون يعني، وبزاف ديال الناس كيبغيو يجيو لها، دونك راه خصك دير مجهود باش توصل لها. وشنو كان الاحساس ديالك فاش عرفتي بانك نجحتي في الكونكور لاكسي لهاد ليكول هادي؟ بطبيعه الحال فرحت بزاف، حيت راه حاجه اللي كنت كنتسناها من شحال هادي زعما، وماشي شي حاجه اللي سهله باش توصل لها.